يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم وبكل مشترك جديد انضم للقناة، وشكرا كتير لتفاعلكم وتعليقاتكم الحلوة. وصفتنا لليوم كيكة قدرة قادر بطريقة بسيطة وسهلة. أول مرحلة رح نحضر الكراميل. رح نحتاج لكوب سكر 125 ميلي ومعلقة واحدة مي بمقلاية على النار. رح نضيف السكر والمي، وطبعا بهاي المرحلة ما منحرك السكر. ولبين ما يدوب السكر رح ندهن القالب بالزيت. فيكن تستخدموا أي قالب متوفر عندكم. هلأ لما يبدأ السكر يتكرمل مثل ما شايفين منحركه ومنرفعه عن النار وبنسكبهم بالقالب. ومنحاول نوزعه على الجوانب. هلأ نتركه على جنب ونبدأ بالخطوة الثانية. هلأ رح نحضر طبقة الكريم. رح نحتاج ل4 بيضات بحرارة الغرفة، و3 ملاعق طعام سكر، وبرش ليمونة، ومعلقة صغيرة فانيليا، وبنخفقهم مع بعض لحتى يدوب السكر. هلا بنضيف عليهم 500 ميلي حليب، وبنستمر بالخفق. هلأ صار الخليط جاهز. رح نسكبه بالقالب، وبنتركه على جنب وننتقل لتحضير الكيكة. هلأ للكيكة رح نحتاج ل3 بيضات بحرارة الغرفة، وكوب سكر 200 ميلي، وبنخفقهم مع بعض لحتى يدوب السكر. هلأ منضيف عليهم كوب حليب 125 ميلي، ومعلقة صغيرة فانيليا، وبنستمر بالخفق. ومنضيف عليهم نص كوب شاي زيت نباتي، منضيفه بالتدريج. هلأ حنضيف كوب ونص طحين 300 ميلي، ومعلقتين كاكاو خام، ومعلقة ونص صغيرة بيكنج باودر. بننخلهم ونرجع بنخفقهم مع بعض. هلأ صار الخليط جاهز.
رح نسكبه بالقالب فوق طبقة الكريم كراميل. هلأ رح نحضر للحمام المائي. بصينية للفرن منحط القالب ومنضيف مي مغلية بالصينية. رح دخلها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180، بتاخد تقريبا من 45 لساعة بالفرن. وهون بعد 55 دقيقة طالعتها من الفرن. مثل ما شايفين طبقة الكيك ناشفة، وبنختبر طبقة الكيك بعود خشبي. مثل ما شايفين العود نظيف. هلأ منشيل القالب من الحمام المائي ومنتركه لحتى يبرد بحرارة الغرفة، وبعدين مندخله على الثلاجة لعدة ساعات، ممكن تخلوها لليلة كاملة. هون بعد ما طلعتها من الثلاجة حنرجع نحطها بحمام مائي مشان الكراميل يدوب. حطيت القالب بالصينية وحنضيف مي مغلية ونتركها من دقيقة لدقيقتين بالمي. هلأ فصلت الجوانب عن القالب مثل ما شايفين. منشيلها من الحمام المائي وهلأ رح نقلبها. مثل ما شايفين شكلها جدا شهي. هون زينتها بصوص الشوكولا، وطبعا هاي اختياري فيكن تستغنوا عنها. وكرات الشوكولا. وشوي من الفستق. وهيك بتكون صارت جاهزة. هلأ راح نقطعها. شوفوا كيف طبقة الكريم والكيك متماسكة. وهلأ صار لازم دوقها وأعطيكم رأيي فيها. ما شاء الله لذيذة جدا وشهية. بنصحكم تجربوها وتعطونا رأيكم بالتعليقات. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. وقبل ما أنهي الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.